في الاول في البدايه ديالو يعني على اليوتيوب كان تيقول انا ما عنديش واو انايا باغي المحسنين يتعاونوا معايا، باغي هادي باغي ديك باغي ديك. يعني الناس تعاطفوا معاه، الناس عاونوه وقفوا معاه. ولا راجل كان ما راجلش بهذا المعنى، بارد القلب، ما يخدم، ما يجيب حتى شي حاجه لولادو، كان قاعد بيتوتي في الدار. لما بداو المحسنين يبانوا عليه يعني تيعطيوه يعطفوا عليه، ولا القناه بدا تيدخل منها شويه بشويه، السيد طغى. السيد طغى بهذا المعنى، طغى. ما تنكذبش عليكم، ما كانش نسحاب الفلوس يولوا يديروا هاد الحاله هكا في ولادهم، في والديهم، في عائلاتهم، في عيالاتهم. يعني الفلوس حتى لهاد الدرجه نبيع المبدا ديالي، ونبيع الكرامه ديالي، ونبيع الشرف ديالي على ود الفلوس. كانش يمكنش وجهي نبيعو على ود الفلوس. علاش هادشي ما فهمتش انا، مازال ما بيدخل لياش راسي علاش الواحد تيبيع الشرف ديالو والكرامه ديالو على ود الفلوس. هادشي اللي بغيت نفهم انا، علاش هادشي، علاش هاد الحقد، علاش هاد المنكر. هاد المنكر خصو يحيد، ما يبقاش هاد المنكر كاع اللي تيدير هاد الفعايل وهاد الشيء خصو يتحارب، ما يبقاش. علاش انا يا والله الاخوان ما زالت ما باش تدخل ليا راسي علاش واحد الاب اللي خصو يحافظ على الشرف والمبدأ والكرامه ديال بناته بحال هاد البيتوتي ما على بالوش، على بالو هي الادسنس. يشوف استوديو يوتيوب شحال اليوم جاب لي هاد الفيديو، البارح شحال جاب داك الفيديو، اجي ندير فيديو اليوم شحال بيجيب ليا. علاش انا نبيع كرامتي والشوهه ديال عائلتي باش انايا نطلع دوريهمات من الادسنس؟ علاش هادشي ما خصوش يكون. كبنات خاصهم مازال باغيين زواج، باغيين يديروا مستقبل، باغيين يعني يكونوا اسره، يولدوا وليدات، يعني بزاف الحوايج. علاش هادشي تتبيعوا الكرامه وتبيعوا المبدأ ديالكم على ود المال، على ود الفلوس، على ود الشوهه، على ود المسخ؟ علاش؟ تنعرف الاباء تيحافظوا على الكرامه ديال ولادهم وديال عيالاتهم، يعني زين المحارم لعيالاتهم ولا بناتهم وولادهم. تنشوف واحد السيد كمثير عبر المنصه الحمراء تيوري رجال اخرين اش يديروا باش يجلبوا الفلوس. علاش؟ بارد الكتاف، بارد الدم، ما عندوش شي شخصيه ديال شي راجل اللي عنده الكرامه. انا بناتي ندير انا وبناتي فيديوهات، ندير انا وعيالاتي فيديوهات، ولكن ما نضطرش نحط شي حوايج اللي في الاخير غادي يرجعوا على بناتي. شكون هاد البنات اللي غادي يجيو ويعني يبنيو مستقبل وعائله لما تيشوفوا هاد المسخ وهاد الشوهه؟ ورينا شكون هاد الناس اللي غادي يجيو ويتزوجوا بهذوك البنات ويشوفوا هاد المسخ وهاد العهر اللي نتايا حاطينه عبر المنصه الحمراء. السلام عليكم متتبعين ديالي، اش اخباركم؟ هانيين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده، ويلقاكم هذا الفيديو بالصحه والسلامه وطولة العمر والتيسير. ما تنساونيش من البارطاج وكملوا لي الفيديو من الاول حتى الاخير، الله يسهل عليكم ما صعب. ودعموا لي هذه القناه، الله يجازيكم بخير. ارى التفاعل ناقص والمشاهده طايحه، عاونوني الله يسهل عليكم. راني ما تنديرش شي حاجه اللي هي خايبه، كما نقول نعاود نقولها راه هي الموضوع تنشوفه تنخرج نعطي انا الراي ديالي، حيت كمغاربه احرار في دمنا الاسلام والروح ديال المغربيات ما نبغيوش بحال هاد الشوهه ما نبغيوها حتى شي واحد.
ما نبغيوش شي واحد يحط لينا المسخ. يعني اجيال طالعين غادي يقولوا واه فلان مالو هو وبناته راهم دايرين فيديوهات عبر المنصه الحمراء، انا نوض نكسب الاموال. هذا غلط، هذا غلط. اجيو ندوزو المفرقع والفيديو اللي خرج به البارح اللي قال لك بزطامي عمر شكايات. انا نقول لك علاش بزطامك عمر شكايات، من عند دراك، من الولايه، من لابريغات، من الكوميساريه، من هنا لهنا. هل اللي عمر لك بزطامك بالشكايات؟ فمك. التصرفات ديالك الخبيثه هي اللي عمرت لك البزطام ديالك شكايات. او كنتي مع هاد الناس كاملين اللي دايرين يوتيوب مالهم ما جاوهم شكايات، عسين على فمهم اشنو تيقول، عاسين على فمهم اشنو تيقول. اما انت اللي خارج لينا بنات قصيرات تتاجر بهم باش تدخل ميمي، راه بالسيف. نرجعوا للمكالمه اللي دارت جران البواله مع سعاد. كوني في علمك تخطيط ديال المفرقع على ديك المكالمه وانتيا وياه خططوا باش تطيحوا سعاد في المصيده، باش تطيحوها في المصيده. علاش تقول لي علاش بطيح في المصيده؟ دارت ديك المكالمه وعارفين بلا سعاد غادي تسجلها. ياك حنا بغينا نمشيو غير بالعقل، غير بالعقل. سعاد غادي ضروري غتسجلها، دايرين عادي. زيدوا جران البواله تهضر معاهم مع سعاد وتقول لي هذيك الكلمه انا عارفه وانتي عارفه، انا عارفه وانتي عارفه، وتعالي نديروها في السريه تامه تقريبا بحال هكا. يعني نمشيو نديروها عند شي طبيب عمومي وهادي وتعالي دغيا كنزمطوا على داك الشيء ونسكتوا. سعاد ما تسكتتش ليها، قالت اذا انا ما عارفه والو، تقول لي انا عارفه وانتي عارفه، اذا كاينه شي حاجه. نوض ندير شكايه باش بناتي دار لهم الخبره الطبيه. واخا يعني باش يشكوها في بناتها بالله عندهم شي حاجه. انا تنقول بناتها الله اعلم، الله اللي عالم. ياك يشكوها في بناتها باش هي تنوض ودير شكايه وتدفع الوكيل الملك باش هي دير خبره لبناتها، واش فعلا واش بنات او ماشي بنات. هذه هي المصياده اللي باغين يصيدوا سعاد فيها باش يحقدوا بناتها فيها. فهمتوا؟ باش يحقدوا بناتها فيها. غادي يقولوا تعالي نقولوا هنا من هنا من هنا باش هي تولي حاقده على بناتها، باش بناتي يوليو حاقدين على امنا دارتنا في العلن ودارتنا في هذه ودارتنا في ديك، وتعالي نكرمنا. كيما خارجه بنتها يعني مسخوطه امها حاليا، تنقول مسخوطه. علاش اللي نقول على الام ديالي فاسده ونقول على امي تتمشي مع الرجال وتتقعد معاهم في القهاوي؟ يعني مقهى عموميه تيجلسوا فيها موظفين، تيجلسوا فيها بزاف. يعني شي واحد عنده شي عمل مشترك تيمشي يناقش داك العمل في بلاصه عموميه. هادشي اللي دارت بنتها، تتخرج ومازال تتهين الام ديالها وتتقول على مرات الاب، تتقول ليها انت هي الحياه انت هي العمر. وكانوا يتبدلوا الامهات كون انت يا امي، ولكن لا، انت غالطه. نهار اللي غادي تتزوجي ويسهل عليك الله وتزوجي وتولدي غادي تعرفي القيمه ديال الام، او لما الام تتضرك تعرفي القيمه ديال الام. اما السريعه يعني جرانه البواله جايه هي كخادمه في قناه، كخادمه في المنزل، واحد النهار غادي تزيد تمشي في حالها. شكون اللي غادي يبقى لك؟ ما ديما لك هي امك وديما لك هي عائلتك، وبالخصوص الام. انا نقول لك بالخصوص الام، حيت الام ما تعوضها حتى شي واحد من الاخر، حتى واحد ما تعوض الام. المهم هذا فخ بيديروه لسعاد باش هي تشك في بناتها وتمشي دير
ليهم شهاده طبيه، تدفع باش دير لهم بجوج شهاده طبيه. هذا فخ من نفر كاع وجرانا البواله. المهم الاخوان هذا هو الفيديو، تنتمنى كل من شاف هذا الفيديو يدير البارطاج ويكمل الفيديو من الاول حتى الاخير، وتنتمناو الله يدير شي تاويل ديال الخير، والله يخرج العاقبه بخير، وحسبي الله ونعم الوكيل. كل واحد تيشك في شي حاجه او من هنا او من لهي، والسلام عليكم.